ما كاين اللي صعيب الجار الا خايب. قال لك واحد السيد تيقولوا ليه الكنزي، عنده واحد الجار خايب دائما كيطلب ليه الموت، وتعدى عليه هذاك الجار. قال لك غيمشي يسول ربي شحال بقى ليه في العمر لهذاك الجار اللي تعدى عليه. والسيد شاد الخلا والقفار. انا وياكم نصليو على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. زاد في الخلا كيجي هو والعود ديالو، زيد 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 حتى وصل واحد البلاصة لقى فيه واحد الدار. هذاك الدار فيه واحد الشفار قاتل 99 روح اللي قاتله، ودق على هذاك الدار وحلات ليه واحد المرأة، غير شافتو قال لها انا ضيف ربي وخباتو. ملي جا هذاك الشفار تبع l'attrait، لقى l'attrait دخلات للدار ديالو، قال ليه خرج لي هذاك اللي خبيتي تما. قالت ليه هذا الضيف ديال الله سبحانه، ما غتقرب ليه ما غدير ليه والو. وسولو هذاك الشفار هذاك القطايطعي راه قاتل 99 روح. قال لي فين غادي؟ قال لي اودي غادي نمشي نسول ربي شحال بقى لواحد الجار كيتعدى عليا، شحال بقى لي في العمر. ضيفوا هذاك الشفار 3 ايام، ضيفوا هذاك الشفار 3 ايام. قال لي حتى انا خصك تقول له ربي اش من الدار عندي في جهنم. قال لي يوري لي الدار ديالي في جهنم. هذاك عاوتاني شاد الخلا والقفار. زيد انا وياكم نصليو على النبي محمد. ملي وصل واحد المنطقة لقى فيه واحد الخلوة، خلوه اللي فيها واحد الفقيه كيعبد بالليل وبالنهار، كيعبد الله. وجا قال لي انا ضيف ربي، يعني قال لي انا الضيف مولانا. ضيف ودخلوا، قال لي مرحبا بالضيف ربي. دخلوا هذاك الفقيه، وهذاك الفقيه كتنزل عليه الميده من السماء، كتنزل عليه الميده ديال الماكلة، كتنزل عليه من السماء من عند الله سبحانه، كينزلوها الملائكة. وهو ملي نزلت عليه الميده ونزل عليه وشوية ديال هذاك كلا كلشي داكشي عطاه، كيعطي لهذاك الضيف هذاك الشيء اللي شاط ليه، اللي كيعطي هذاك الفقيه داكشي اللي شاط ليه اللي كيعطي. ضرب 3 ايام. قال لي هذاك الفقيه، قال لي هذاك الفقيه فين غادي ياد لي؟ قال لي انا تعدى عليا واحد الجار، بغيت نمشي نسول ربي، بغيت نمشي نسول ربي شحال بقى لي في العمر لهذاك الجار. قال لي خصك تسولني تقول لربي اش من الدار عندي في الجنة، واش من قصر عندي في الجنة. مع هو كيصلي. زاد هذاك هو والعود ديالو شاد الخلا والقفار. انا وياكم نصليو على النبي محمد. الكوندي شاد الخلا والقفار. ملي وصلوا، ملي تقاضى عليه المونه وصافي غيموت بالعطش، نزل عليه واحد الملاك. قال لي فين غادي؟ قال لي انا كنقلب، جيت بغيت نسول ربي شحال بقى عندي واحد الجار كيتعدى عليا، شحال بقى لي في العمر. قال لي هذاك الجار بقى ليه 40 عام، يا 40 عام. قال لي واحد السيد راه سولني قاتل 99 روح اللي قاتل. قال لك الدار ديالو في جهنم. قال لي هذاك غيدخل الجنة. قال لي واحد الفقيه قال لك فين كاين القصر ديالو في الجنة. قال لي هذاك غيمشي لجهنم. يا وهذاك السيد ملي قال لي هذاك الجار ديالك بقات ليه 40 عام، قال لك، قال كيقول امنا بالله، امنا بالله. يا وغير جا وصل هذاك الفقيه. قال لي انت الدار ديالك كاينه في جهنم. يا قال لي انت هذاك امنا بالله. ملي كيكون امنا بالله كتنقص 10 سنين لهذاك الجار ديالو. يا وصل الشفار حتى هو هذاك اللي قاتل 99 روح. قال لي انت راه قال لك ربي الا حيدتي هذا ما باقيش كتقتل عباد الله وتوبتي راه الله القصر ديالك في الجنة. قال لك امنا بالله. يا وملي كيقول امنا بالله مشات شي 30 سنة اللي نقصت في العمر ديال هذاك الجار. غير مشى دق الدار وخرجت ليه المراة ديالو، قال لها واش اش جبتي، واش باقي، اش شحال بقى للجار؟ قال لها 40 عام. امنا بالله. غير قال لها امنا بالله بما سمع الصوت في دار الجار، كيقولوا لي هذاك الجار راه مات. يا وكان اللي امن بالله. الا امنتي بالله راه ربي واخا يتعدى عليك بنادم، الا امنتي بربي اللي خلقك راه غيدير لك تاويل الخير. يا اي حاجة خصك تامن بربي اللي خلقك، واخا بنادم تعدى عليك ودوز عليك الدكاكه، غير امن بربي سبحانه راه غتخلص من كلشي داكشي، راه غتنجح. اللي كيامن بالله هو اللي كينجح في لافان. شكرا، كنشكركم بزاف.